مرحبا، أعدت قناة لقمان التعليمية سلسلة فيديوهات مخصصة للقصائد الواردة في كتاب اللغة العربية للصف الثالث الثانوي العلمي، حيث يتم عرض القصائد كما وردت في دواوين شعرائها، ثم يتم عرض الأبيات التي تم اختيارها في كتاب اللغة العربية. نأمل أن يساهم ذلك في مساعدة الطلاب في إيجاد الأبيات الخارجية المحتملة لأي نموذج من نماذج أسئلة اللغة العربية. قصيدة الكواكب، الشاعر جبران خليل جبران. القصيدة كما هي في ديوان الشاعر: ليس في الغابات راع، لا ولا فيها القطيع، فالشتاء يمشي ولكن لا يجاريه الربيع. خلق الناس عبيدا للذي يأبى الخضوع، فإذا ما هب يوما سائرا سار الجميع. أعطني الناي وغني، فالغنى يرعى العقول، وأنين الناي أبقى من مجيد وذليل. ليس في الغابات حزن، لا ولا فيها الهموم، فإذا هب نسيم لم تجئ معه السموم. ليس حزن النفس إلا ظل وهم لا يدوم، وغيوم النفس تبدو من ثناياها النجوم. أعطني الناي وغني، فالغنى يمحو المحن، وأنين الناي يبقى بعد أن يفنى الزمن. ليس في الغابات سكر من مدام أو خيال، فالسواقي ليس فيها غير إكسير الغمام. إنما التخدير ثدي وحليب للأنام، فإذا شاخوا وماتوا بلغوا سن الفطام. أعطني الناي وغني، فالغنى خير الشراب، وأنين الناي يبقى بعد أن تفنى الهضاب. ليس في الغابات دين، لا ولا الكفر القبيح، فإذا البلبل غنى لم يقل هذا الصحيح. إن دين الناس يأتي مثل ظل ويروح، لم يقم في الأرض دين بعد طه والمسيح. أعطني الناي وغني، فالغنى خير الصلاة، وأنين الناي يبقى بعد أن تفنى الحياة. ليس في الغابات عدل، لا ولا فيها العقاب، فإذا الصفصاف ألقى ظله فوق التراب. لا يقول السرو هذه بدعة ضد الكتاب، إن عدل الناس ثلج إن رأته الشمس ذاب. أعطني الناي وغني، فالغنى عدل القلوب، وأنين الناي يبقى بعد أن تفنى الذنوب. ليس في الغابات عزم، لا ولا فيها الضعيف، فإذا ما الأسد صاحت لم تقل هذا المخيف. إن عزم الناس ظل في فضى الفكر يطوف، وحقوق الناس تبلى مثل أوراق الخريف. أعطني الناي وغني، فالغنى عزم النفوس، وأنين الناي يبقى بعد أن تفنى الشموس. ليس في الغابات علم، لا ولا فيها الجهول، فإذا الأغصان مالت لم تقل هذا الجليل. إن علم الناس طرى كضباب في الحقول، فإذا الشمس أطلت من وراء الأفق يزول. أعطني الناي وغني، فالغنى خير العلوم، وأنين الناي يبقى بعد أن تطفى النجوم. ليس في الغابات حر، لا ولا العبد الذميم، إنما الأمجاد سخف وفقاقيع تعوم. فإذا ما اللوز ألقى زهره فوق الهشيم، لم يقل هذا حقير، وأنا المولى الكريم. أعطني الناي وغني، فالغنى مجد أثيل، وأنين الناي أبقى من زنيم وجليل. ليس في الغاب لطيف، لينه لين الجبان، فغصون البان تعلو في جوار السنديان. وإذا الطاووس أعطي حلة كالأرجوان، فهو لا يدري أحسن فيه أم فيه افتتان. أعطني الناي وغني، فالغنى لطف الوديع، وأنين الناس أبقى من ضعيف وضليع. ليس في الغاب ضريف، ضعفه ضعف الضئيل، فالضبا وهي عليل ما بها سقم العليل. إن بالأنهار طعما مثل طعم السلسبيل، وبها هول وعزم يجرف الصلد الثقيل. أعطني الناي وغني، فالغنى ظرف الضريف، وأنين الناي أبقى من رقيق وكثيف.
ليس في الغاب خليع يدعي نبل الغرام، فإذا الثيران خارت لم تقل هذا الهيام. إن حب الناس داء بين لحم وعظام، فإذا ولى شباب يختفي ذاك السقام. أعطني الناي وغني فالغنى حب صحيح، وأنين الناي أبقى من جميل ومليح. ليس في الغابات عدل لا ولا فيها الرقيب، فإذا الغزلان جنت إذ ترى وجه المغيب. لا يقول النسر واها إن ذا شيء عجيب، إنما العاقل يدعى عندنا الأمر الغريب. أعطني الناي وغني فالغنى خير الجنون، وأنين الناي أبقى من حصيف ورصين. ليس في الغابات ذكر غير ذكر العاشقين، فلولا سادوا ومادوا وطغوا بالعالمين. أصبحوا مثل حروف في أسامي المجرمين، فالهوى الفضاح يدعى عندنا الفتح المبين. أعطني الناي وغني وانسى ظلم الأقوياء، إنما الزنبق كأس للندى لا للدماء. ليس في الغاب رجاء لا ولا فيه الملل، كيف يرجو الغاب جزءا وعلى الكل حصل. وبما السعي بغاب أملا وهو الأمل، إنما العيش رجاء إحدى هاتيك العلل. أعطني الناي وغني فالغنى نار ونور، وأنين الناي شوق لا يدانيه الفتور. لم أجد في الغاب فرقا بين نفس وجسد، فالهوى ماء تهادى والندى ماء ركد. والشذا زهر تمادى والثرى زهر جمد، وظلال الحور حور ظن ليلا فارقد. أعطني الناي وغني فالغنى جسم وروح، وأنين الناي أبقى من عبوق وصبوح. ليس في الغاب عقيم لا ولا فيها الدخيل، إن في التمر نواة حفظت سر النخيل. وبقرص الشهد رمز عن قفير وحقول، إنما العاقر لفظ صيغ من معنى الخمول. أعطني الناي وغني فالغنى جسم يسيل، وأنين الناي أبقى من مسوخ ونغول. ليس في الغابات موت لا ولا فيها القبور، فإذا نيسان ولى لم يمت معه السرور. إن هول الموت وهم ينثني طي الصدور، فالذي عاش ربيعا كالذي عاش الدهور. أعطني الناي وغني فالغنى سر الخلود، وأنين الناي يبقى بعد أن يفنى الوجود. أعطني الناي وغني وانس ما قلت وقلت، إنما النطق هباء فافدني ما فعلت. هل اتخذت الغاب مثلي منزلا دون القصور، فتتبعت السواقي وتسلقت الصخور. هل تحممت بعطر وتنشقت بنور، وشربت الفجر خمرا في كؤوس من أثير. هل جلست العصر مثلي بين جفنات العنب، والعناقيد تدلت كثريات الذهب. فهي للصادي عيون ولمن جاع الطعام، وهي شهد وهي عطر ولمن شاء المدام. هل فرشت العشب ليلا وتلحفت الفضا، زاهدا فيما سيأتي ناسيا ما قد مضى. وسكوت الليل بحر موجه في مسمعك، وبصدر الليل قلب خافق في مضجعك. أعطني الناي وغني وانس داء ودواء، إنما الناس سطور كتبت لكن بماء. ليت شعري أي نفع في اجتماع وزحام، وجدال وضجيج واحتجاج وخصام. كلها أنفاق خلد وخيوط العنكبوت، فالذي يحيا بعجز فهو فيه بطء يموت. الأبيات مختارة في الكتاب. ليس في الغابات حزن لا ولا فيها الهموم، فإذا هب نسيم لم تجئ معه السموم. ليس حزن النفس إلا ظل وهم لا يدوم، وغيوم النفس تبدو من ثناياها النجوم. أعطني الناي وغني فالغنى يمحو المحن، وأنين الناي يبقى بعد أن يفنى الزمن. هل اتخذت الغاب مثلي منزلا دون القصور، فتتبعت السواقي وتسلقت الصخور. هل تحممت بعطر
وتنشفت بنور وشربت الفجر خمرا في كؤوس من أثير؟ هل جلست العصر مثلي بين جفنات العنب والعناقيد تذلت كثريات الذهب؟ هل فرشت العشب ليلا وتلحفت الفضاء زاهدا فيما سيأتي ناسيا ما قد مضى؟ وسكوت الليل بحر موجه في مسمعك، وبصدر الليل قلب خافق في مضجعك. أعطني الناي وغني وانس داء ودواء، إنما الناس سطور كتبت لكن بماء.